صح. بقول لك يا ماما، انت عامله لنا اكل ايه النهارده؟ عامله لكم شويه لحمه مفرومه وهنعملها كفته كده ونشويها. يا دي النيله، والله العظيم كنت حاسه ايه هو كل يوم لحمه. انا من يوم الوقفه تقريبا احنا بناكل لحمه. اول يوم مش عارفه طبيخ، تاني يوم مش عارفه نشويها، تالت يوم مش عارفه ناكلها كفته. هو في ايه؟ هو ما فيش غير لحمه بس انا عن نفسي مش هاكل لحمه، انا هجيب اكل من بره. شوف البيت، طب وريني كده هتجيب اكل ازاي من بره. يعني عندها حق بصراحه يا ماما، يعني هو كل يوم لحمه وانا مش هاكل، انا كمان انا هجيب اكل معاها من بره. هو ايه ده؟ طب وانا مش موافق وهناكل لحمه النهارده. يلا بقى نغير، هو كل يوم لحمه. كلم بقى يا عم ابوك. طب ايه رايك يا حاج لما نجيب بيتزا من عند الجامده؟ ماله حبيبي، نجيب بيتزا يا حبيبي، بس هات لنا واحده سمول عشان انت عارف انا ما بحبش المعجنات قوي. ايه ده؟ جامده ايه دي يا حاج اللي بيتكلم عليها؟ ايه جامده ايه يا حاج؟ مين اللي كان ست الجامده؟ ده بيقول لك الجامد يا حاج ده بتاع بيتزا ايه عالمي لسه فاتح على اول الشارع عندنا، انما ايه بيتزته خطيره. هات لنا يا باسم، هات لنا حبيبي، هات لنا اربعه بيتزا. يا ابن الكلب.